وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم ستخرج نار من نحو حضر موته مح من حضر موته تحشر الناس قلنا يا رسول الله فما تأمرنا قال عليكم بالشام رواه الترمذي وعن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنها ستكون حجرة بعد حجرة فخيار الناس إلى محاجر إبراهيم وفي رواية فخيار اهل الارض الزمهم مهاجر ابراهيم ويبقى في الارض شرار اهلها تلفظهم ارضون تلفظهم ارضوهم ارضون تقذرهم نفس الله تحشر النار مع القرده والقنادير تبيت معهم اذا باتوا وتقيل معهم اذا قالوا رواه ابو داود وعن ابن عوالة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيصير الامر ان تكون جنودا مجنده جند بالشام وجند باليمن وجند بالعراق فقال ابن حوالة غير لي يا رسول الله إن أدركت إن أدركت ذلك قال عليكم بالشام فإنها خيارة الأرض خيارة الله خيارة الله من أرضه يجتب إليه خيارته من عباده فأما إن أبيتم فعليكم بيمن وسقوا واسقوا من عذركم فإن عز وجل توكل بالري بالشام وأهله رواه أحمد وأبو داود